واي حد جاي طالب قابل روح عد النجوم على الفانيل ولسه لو شكيتوا عايز نثبت لك اكتر حتى لون الدم يا صاحبي احمر. وبقول لك ايه الاهلي حالة احب غيره ده استحالة اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر هو انتوا لسه شفتوا حاجة. وبقول لك ايه الاهلي حالة احب غيره ده استحالة اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر هو انتوا لسه شفتوا حاجة. وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي غالبا في اخر دقيقة الاهلي هيكسب دي الحقيقة. لو ما كسبش برضه احبه. وبقول لك ايه الاهلي حالة احب غيره ده استحالة اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر وانتوا لسه شفتوا حاجة. وبقول لك ايه الاهلي حالة احب غيره ده استحالة اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر. معليش يا كابتن، معليش معليش يا كابتن، سامحنا. حاول تفهم شوية، حاول تفهم.